ياك على بالكم بلي بورقه الفطير نقدروا نديروا الشخشوخه ولا المحاجب ولا المسمن المشلوش. بصح est-ce que كان على بالكم بلي نقدروا نديروا به الطاكوس البسكري اللي راهو داير حاله في المواقع التواصل؟ والفيديو لكل مبتدئة اللي تخاف دير الورقه، ارواحي شرط تجيبي لي برك سميد ما مرطب وزيدي لي معاها فرينتها. خديت عبار سميد مع 3 عبارات فرينه، مغرفه كبيرة ملح وقريصه برك تاع الخميره مع مغرفه صغيرة سكر. خلطت كلش ولايمت بالماء يكون دافي، ما نعجن ما ندلك. شمختها طرية وخليتها تطرى ساعة ولا زوج، وكي نولي لها راح نلقى العلك خرج منها ويبان كلي راهي مدلوكه. درت لها الوجه، دهنت يدي بالزيت ولوزتهم كيما نديرو المسمن، خليتهم يرتاحوا. وطريقه الفتح راهي سهلة ما تعذب ما تحير، اللي عمرها فتحت راح تنجح وتفرح. قطعت papier cuisson برك مستطيل على حساب la plaque وانتوما وطاجينكم، دهنت بالزيت ونحل كل وحده بزوج يدين، غير نمشي ونكبر في عجينتي. والطياب لازم يكون على نار قليله. بعد ما طابوا لي كامل، وفي نفس la plaque كنت مارينيت dinde، طيبته مليح ورحت نعمر الطاكوس ديالي. درت la sauce blanche، بصل معدنوس، فلافل وطوماطيش، كلشي مقطع صغير، سكرفجت الفرماج، غلقت كل بوراكه، حمرتهم في la plaque هذيك تاني هكا يدوا لي تحميره مليحه، وإلا ما عندكمش حطوهم في la panineuse. جاو بزاف هايلين يقطروا بالبنه. اذا مازال ما جربتوهمش نشجعكم انكم ديروهم، وما بقى لي غير نقول لكم الى وصفه اخرى ان شاء الله. سلام.